السلام عليكم الاخوان، نتمنى كلشي يكون بخير. مسامحة غبرنا عليكم لحقاش هادي يومين تقريبا ما كانش الخدمه، حقاش كانت fiesta هنا في الطاليان، كان عيد عندهم ديال ايطاليا، داكشي علاش ما خدمناش. اليوم غادي نديكم معايا ان شاء الله لواحد الخدمه، غادي نمشيو لبولونيا كازالوكيو باش نشارجيو واحد السلعة ومن بعد نديوها للمطار ديال ميلانو مالبينسا. خليكم معايا تشوفوا كاع الاجواء كيفاش كدوز الخدمه، كيفاش كتصايب الوراق ديالك في المطار، كيفاش كتخوي، كيفاش، حقاش المطار شوية ماشي صعيب، ولكن اللي الواحد الا كان اول مرة غادي يمشي ليه كيجي شوية صعيب. المهم خليكم معنا وغادي تشوفوا كلشي ان شاء الله. Allora من بعد ما شارجينا من هنا من هاد الشركة خدينا الوراق ديالنا، عطاونا هاد الورقة la bolla الاولى وهادو الوراق ديال السلعة حقاش غادي نمشيو في المطار. ودابا ناخدو الطريق. وهذا واحد الكليب كيتشمش مسكين كيتشمش. هذه هي الشركة احنا وصلنا ليها اللي غادي نحطو فيها السلعة باش تكونترولا، حيت خاص السلعة تكونترولا ويعطونا الوراق عاد نديوهم. هي هذه الشركة اللي خاصنا نكونترولو فيها. هذا خاصنا نديو السلعة للمطار ديال ميلان. جينا لهم دابا هاد البنكة اللي غيكونتروليوه وعاد يعطيونا الوراق باش بحال هما اللي كيعطيوك l'autorizzazione باش دي بلا راه صالح يمشي. ودابا حنا كنتسناو من بعد ما عطيناهم الوراق، قال لك تسناو واحد شوية باش نوجدوا لك الوراق ديال المطار. حنا كنتسناو.